يشكل المعرض المنظم من طرف جمعية معرض اليوتيس تحت إشراف وزارة الفلاحة والصيد البحري فرصة ثمينة لخلق أرضية للتبادل التجاري بين مختلف الفاعلين وتثمين منتجات البحر وتحسين تنافسية قطاع الصيد البحري، كما يشكل فرصة لعرض إمكانيات التنمية وخلق فرص التبادل والشراكة مع الفاعلين الأجانب، خصوصا في أفق تنفيذ الاستراتيجية الوطنية المعروفة بالأليوتيس في أفق سنة 2020. اليوم هذه مناسبة لأنه الحمد لله كاين أكثر من 30 يعني دولة اللي هي موجودة معنا، كاين واحد العدد ديال الدول الإفريقية اللي موجودة، وكاين جميع الفاعلين اللي هما حاضرين في جميع السلاسل، لا في السلاسل ديال الصيد ولا في سلاسل ديال التثمين ولا كذلك يعني في لا فورماسيون. هادشي كيخلي أنه هذا المعرض كيواكب يعني المخطط ديال اليوتيس اللي هو مخطط اللي بدا كيتنزل الميدال وكيعطي النتائج ديالو. الحضور ديال السيد الوزير السيد البحري داو حال مجهود باش هذا المعرض يكون في مستوى عالي، واختيار ديال اكادير بالنسبه لنا اساسي، انه كذلك هذا المعرض عنده انعكاس على السياحه في المدينه، فكاين واحد التكامل بين جميع القطاعات الانتاجيه في هذه المدينه. كيشرفنا كجهه تكون الجهه ديالنا كتحتضن هذا المعرض الدولي، وقدمنا رواق ديال جهه سوسمه الصدرعه اللي ورينا فيه الاستراتيجيه الجهويه ديال قطاع الصيد البحري، وكذلك الاعمال اللي كنقوموا بها فيما يخص التثمين، لا سيما في المنطقه الصناعيه ديال اليوبوليس. قاية تغوسا بهري فولكين قيسكيغان المسائل اللي تشرف تمازير تنغمس الجانبات الصيد البحري يسوسمغ بهرة فدتلين تزوتي غوسي ويناد. هذا ومن المنتظر أن تسجل فعاليات هذه الدورة مشاركة أزيد من 300 عارض مغربي وأجنبي يمثلون أكثر من 35 بلدا شريكا. Au niveau de la presse accréditée au total, on a environ 140 journalistes. Ce salon regroupe aujourd'hui 32 pays qui représentent les 5 continents. Nous avons l'Australie, nous avons les États-Unis, la Russie, l'Europe et l'Afrique. Donc c'est un salon d'envergure internationale. Ce salon aujourd'hui regroupe toutes les composantes de la filière pêche et valorisation à travers 6 pôles. Donc effectivement au niveau des préparatifs c'est un travail de longue haleine. Au niveau des structures ça fait déjà près de 2 mois qu'on a commencé l'installation des structures. Là, il y a eu une mobilisation de plusieurs centaines de personnes. يتضمن برنامج المعرض ندوات علمية ينشطها خبراء وطنيون ودوليون. Nous avons eu l'honneur de recevoir quelques ministres marocains et quelques ministres étrangers qui ont vraiment apprécié la qualité de l'organisation du salon ainsi que la diversité des stands et la diversité des exposants qui certes sont très nombreux, au nombre de 225 cette année, représentant 350 enseignes venant de 32 pays différents. Nous avons été fortement impressionnés par ce que nous avons vu. Nous voyons bien que le Maroc est un grand pays de pêche et ça nous a beaucoup impressionnés. Je crois que nous sommes venus nous enquérir des réalités d'ici que certainement nous allons transposer au niveau de la Côte d'Ivoire. كما خصصت لهذه التظاهرة مساحة كبيرة مجهزة لإيواء الأقطاب ال6 للمعرض، والتي تتكون من الموارد السمكية، الأسطول، معدات الصيد، التثمين والتصنيع، قطب المؤسسات والجهات، التكوين والقطب الدولي.
الأهداف المهمة ديالو هو التواصل، لأن التواصل المهنيين بينهم وتواصل المهنيين كذلك مع الباحثين العلميين اللي كيدرسوا كيناقشوا عدة قضايا مهمة وعدة مشاكل اللي كتجمعهم، وكذلك هو تواصل بين العلميين، يعني العلميين ديال المعهد الوطني للبحث في الصيد البحري مع علميين جايين من دول شقيقة وصديقة سواء. Nos attentes dans ce salon, c'est principalement de pouvoir répondre aux besoins des industriels. Nous leur offrons une offre immobilière, foncière, équipée aux standards internationaux pour pouvoir réaliser leurs projets d'investissement industriel, pouvoir délocaliser leurs usines actuellement qui sont au centre de la ville d'Agadir, de pouvoir faire de la création, faire du développement, tout ça en privilégiant l'innovation et le transfert de technologies. واحد الفضاء ديال اللقاء ديال التشاور ديال تبادل الخبرات، تبادل التجارب ما بين المهنيين، تبادل الافكار، تبادل حتى التقنيات الجديده اللي كاينه اللي معروضه على الصعيد الوطني وعلى الصعيد الجهوي. بالنسبه لنا كذلك الانتظارات ديالنا هذا المعرض جا في واحد الوقت اللي كيعرف تطبيق استراتيجيه اليوتيس. بطبيعه الحال استراتيجيه اليوتيس جات باش تهيكل القطاع باش تنظمه. ختاما جدير بالذكر أن المعرض سيخصص فعاليات يوميه الأولين للمهنيين، وذلك قصد توفير أحسن الظروف لتنظيم اللقاءات وخلق مناخ ملائم لإبرام الصفقات بين المهنيين، فيما ستخصص فعاليات اليومين الأخيرين لعموم الزوار، حيث من المنتظر أن تحتضن النسخة الثانية من فعاليات المعرض الدولي اليوتيس أكثر من 60,000 زائر.